الراجل ده لما بيجوع بيشتر ويضرب كله وبيحرم. يشتر ما يشترش كله، دي بره مش هنا. بره بعيد من هنا. مش فاهماني يا بعيد من هنا بقول ما لك. اقدرش امشيه بقول لك بعيد من هنا. لانه بيحرم. لما بيحرم بيشتر وبيضرب كله. ده انت زيك زيه. ازاي يا فندم؟ حيوان زيه بالظبط. بتشكل على كل ده. لما يشتر بيضرب كله. يعني ايه كله والشرط ده؟ شرط ايه؟ مفيش شرط. يضربني شرط؟ مش شرط، مش يضرب لك يا ست. امال يشتر ويضرب كله. ايه هي دي؟ الكله بتاعته هو الجبل. يعني انتوا خواتات خالص ما بتشربوا. تشرب ميه كده الثلاجه. طبعا من الثلاجه امال من الكله؟ عمرك ما سمعت حضرتك في الكله؟ لا ما سمعتش حاجه. هو ده اللي حاصل. قوم من هنا. ما اقدرش يا فندم. امشي من هنا. ما اقدرش امشي. بقول لك امشي من هنا. والله حضرتك هيعض. ما يهمنيش. ما هيعض. ما يهمنيش. ما هو يعض حضرتك. ما يهمنيش. ما يهمنيش. طب يا ست انت عايزه ايه؟ ما يهمنيش. طب يا عايزه ايه حضرتك؟ امشي يا عم. هقول لحضرتك كمليني. امشي. انا الراجل بتاع لا الحيوان. مش انت. ده مساعد يا فندم. انت الراجل؟ ايوه. خد امشي. ما تقدرش ليه؟ يا ابني امشي. انا ابنك. انت حيوان. شكرا. بالتوفيق. العفو. كل واحد عنده محل يشتم الناس. يشتم من قوتك كل واحد يجي قدام الناس. ايه هو ده؟ هو ده الجبل. محل هنا تقعد فيه. ده الجبل يعتبر انت خير. عايز ايه بالظبط؟ انت عايز تعمل ايه بالظبط؟ انا مش عايز حاجه. انا مش عارفه انت بتتكلم رد كده اكتر من كده. ده مش مكان تحط فيه جبل هنا. الجبل حضرتك تشتغل. يشتغل ما يشتغل ده بعيد. مش انا انت ماشي شارع عمومي مش الدليل اللي جوه. الدليل اللي جوه. طب يضرب كل. الدليل اللي هو. مش يضرب كل. يعني ايه يضرب كله؟ ما يضرب اي حته. ما تمشيه بقى من هنا. ده ممكن يقعد يا كمال ده كمال. يعني دلوقتي حضرتك كمان مين؟ كمان بيه جوزك؟ يا ريت. يا ريت كمان ده يمشي. يا جماعه بابا كشف بيه. لابد من الشموع يسيب. اتفضل يا بيه بتكون شموع تشتغل. ايه يا راجل؟ يا بيه عيب. ايه هو ايه هو؟ المدام قالت شموع. ايه شموع يعني ايه يعني؟ اهو انا سامعها. انت فاهم يعني ايه؟ بقى شتيمه. ده مش شتيمه. لا شتيمه. لو بتكبر مش شتيمه. طب شموع ده ايه؟ يعني انت لازم نسال بقى هو شموع لا بس يعني ايه؟ بالظبط يعني. شموع زيي؟ بالظبط كده. يعني ايه شموع زيي؟ يا بيه انا قلت للمدام. من هنا احسن. انا قلت للمدام 30 مره. قلت لها بيحرم يضرب كله ويشتغل. نعم. بيضرب كله يا بيه. يشتغل ويضرب كله. بعد كده قلنا بقى بعيد من هنا. حضرتك يشتغل بعيد من هنا. حضرتك ما انتش فاهمني يا بيه. اسمع اللي انا بقول لك عليه. حرم وبرك. حرم وبرك. يا راجل عيب اللي انت بتقوله ده. هجاوبه ازاي يا بيه؟ ما هو انا برضه عايز افهم. هتمشي بالذوق ولا لا؟ طب يا بيه ممكن نوكل ويمشي؟ توكله منين؟ حضرتك عندك اي زميل ليك يجيب لنا بس يعينوا غسيل؟ انت راجل مش مهندس. في ايه؟ واحد زميلي انا هجيب لك غسيل. يعني اي حد توصيه يجيب. امشي من هنا احسن. انا مش من المنطقه يا امشي بيه. من هنا بقول لك. يعني هتعمل ايه يا بيه؟ انا هطلب لك البوليس. اطلب يا بيه. عموما ادي الجبل اهو ومش هنعمل سيبه. تتزعق؟ تتزعق كمان؟ تتزعق؟ تتزعق؟ وكل سنة وانت طيب. كل سنة وانت طيب. الشقة ممكن تتجاب.